السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي مع فيديو جديد. الناس اللي اول مرة غيزوروا القناة ديالي ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة فضلا وليس امرا. اليوم الحلقة 27 من مسلسل سول دموعي. البداية غادي تكون مع مريم فاش تلاقات بكريم في الدار ديالو. مهم قال ليها بغيت نهضر معاك كيف ما شفنا في الحلقة اللي فاتت. قالت لي شنو كاين وكانت كضحك يعني ما على بالها والو. قال لها مريم حنا خصنا نتفارقوا. قالت لي اشنو وعلاش؟ ويقول لها خصنا نتفارقوا من بعد وغادي نشرح ليك. قالت لي صدقتي حتى انت في حالك في حاله، نتوما كاملين بحال بحال. صافي بقات كتشوف فيه وما عجباش الكلام اللي قال لها نهائيا. قال لها مريم فهميني من بعد وغادي نشرح ليك. صافي غادي تخرج كتجري وهي كتبكي. من بعد غادي نشوفو الاب ديال يوسف جاه اتصال من الرجال ديالو. كان هذا مع واحد من الرجال ديالو وقال ليه بغيت نعرف العلاقه ديال سليمه مع كمال وعائلته، غتجيبوا ليا العلاقه بيناتهم كامله شنو كاين بيناتهم. من بعد غادي نشوفو كمال كان خارج في الظلام وهو مهموم خارج كيتمشى، وغادي يمشي لواحد الجردة بقى جالس وكيفكر. شويه غادي يجلس شويه قبل ما يجيه الاتصال من عند كلثوم. شويه كلثوم كانت جالسه وغادي تتصل بيه. المهم كانت جالسه في السناك اللي كيمشيو ليه ديما، بقات كتفكر في شي خطه شويه وهي تتصل بكمال. بقات كتبكي يعني غير كتبوحت وصافي كتبكي. قالت لي الو كمال. قال لها شنو كاين؟ قالت لي انا محتاج لك دابا راني في السناك ضروري تجي لعندي. قال لها واخا صافي مسحي دموعك انا غادي نجي عندك دابا. قال لها ياك ما كاينش مشكل خايب. قالت لي ضروري تجي عندي دابا. صافي ملي غادي تقطع مع كمال غادي تقول مع راسها، بقات تهضر مع راسها وهي تقول دابا عاد فاش غادي يبدا اللعب باش تعلمي تصرفقيني. دابا غادي نعلمك شكون انا، وهاد المره هادي غادي نضارب على الحب ديالي. صافي غادي تبقى تسنى حتى غادي يجي عندها كمال. كمال فاش غادي عند كلثوم تلاقى بالطريق ديالو بمريم. تلاقى بها وهي كتبكي. قال لها مريم شنو كاين؟ شويه غادي يوقف كريم بالطوموبيل ديالو، وقف بالطوموبيل وقال لها مريم طلعي. قالت لي سير في حالك بجوجكم حتى واحد فيكم ما يهضر معايا، ما بغيت نشوف حتى واحد فيكم نتوما بجوج بحال بحال. ويقول لها كريم يلا نطلعوا نهضروا. قالت لي ما تهضرش معايا انا غادي نمشي واي واحد فيكم تبعني راه غندير شي حاجه في راسي. صافي قال لي كمال خليها. هو يحيد لي كريم يدو وقال لي حيد انت ما كنهضرش معاك. من بعد غادي نشوفوا باتول كتقاد في الديسير. جات لعندها المساعده اللي كتخدم معاها، قالت لها ندى ما بغاتش تاخذ العشاء ديالها وما حلاتش البيت ديالها. قالت لها مشكله هذه تاني البنت غتبقى بلا عشاء. قالت لها واجي انت قابلي هادشي انا غنطلع لعندها. كانت ندى حاطه تصاور ديال هشام 3 تصاور وكتبكي. الحاله ديالها كانت خايبه بزاف، كتبكي وكتفكر اللحظات اللي دوزت معاه. غادي تدخل عندها الباتول. قالت لها الله يا بنتي الله ما كي على هاد الحاله هادي، ويتعنقها وبقات كتبكي. قالت لها نوضي صلي واحد 2 ركعات ودعي معاه بالرحمه. قالت لها كون كان هشام دابا ما غيبغيش يشوفك في هاد الحاله. قالت لها عافاك هذا الباتول ما تقولش هاد الكلام هذا راني تشويت. وبقات كتبكي. قالت لها بنتي الله يصبرك. قالت لها كون كان هشام دابا غادي يبغي يشوفك تمشي الخدمه ديالك وتعاوني الناس. وقالت لها ما تبقاش بهاد الحاله هادي وتاكلي شويه. بقات كتحاول تهدئها شويه. من بعد غادي نشوفو عماد هو وعائشه جالسين في الدار ديالها وشاد ليها من اليد ديالها. شويه غادي تدخل بنتها. قالت لها ماما. هي تقول لها اجي بنتي. قالت لها شنو كاين؟ قالت لها بغيت غير نقول لك انا وعماد راه غادي نتزوجوا. ويقول لها عماد ما غاديش نتزوجوا دابا، غتكون خطوبه هي الاولى بعدا. سليمه فاش سمعت داكشي تصدمات وطلعت كتجري للبيت ديالها. من بعد غادي نشوفو هند والاب ديالها جالسين. قالت لي عرفتي يا بابا كنكره حبيبه وكنكره السميه ديالها. قالت لي ولكن انا خديت منها شي حاجه، انتقمت منها شويه واخا ما كملتش الانتقام ديالي ولكن خديت منها. قال لها شوف يا بنتي انا ما بقيت باغي والو في هاد الدنيا هادي، بقات لي غير بنتي في هاد الدنيا صافي بغيت غير هي. قالت لي لا بابا ما بقاتش غير بنتك بقاو عندك 2 بنات. قال لها بنتي اشنو كتقولي؟ قلت لي بابا عندك 2 بنات. من بعد غنشوفوا سليمه كتجمع في الحوايج ديالها في البيت ديالها. بدات كتجمع في الكسوات ديالها ولي فيست المهم الحوايج ديالها كاملين. ويطلع لعندها ماماها. قالت لها بنتي فين غادا؟ قالت لها غادي نخرج ونخلي الدار للسي عماد.
قالت لها بنتي شنو كتقولي، علاش كتعاملي معايا بحال هكا، واش قالت لها ماشي من حقي نعيش؟ قالت لها لا. قالت لها هذاك غير كيتفلى، ما باغي لا زواج لا والو. صافي بقات كتجرب معاها في الحوايج وهي طيح ماماها يعني غيبات. بقات كتبكي وكتقول لها ماما ماما عافاك فيقي، عافاك ماما فيقي. وليت تعيط على الخدامه قالت لها طلعي دابا عتقيني. بقات كتبكي سليمه وكتغوت كتقول لها ماما سيل تو بلي عافاك فيقي. من بعد غادي نشوفو يوسف كيهضر مع باباه، قال ليه كيف جاتك سليمه؟ قال ليه مزيان، ولكن قال ليه ولدي علاش زربت هاد الزربه هادي، خاصك حتى تعرف عليها ونعرفوا الاصل ديالها ونعرفوا شكون هي. بقى كيشوف في يوسف مزيان. قال لي وانا دابا واش عرفات الاصل ديالي؟ قال لي شوف، انا وسليمه رحنا عايشين من الصغر، كتعرفني مزيان وكنعرفها مزيان وكنبغيو بعضياتنا، هذه هي الحاجه المهمه. شويه غادي اتصل بي سليمه، قالت لي جي لعندي دابا يعني باش يعتق الام ديالها. قال لها صافي قطعي انا غادي نجي عندك دابا، وخرج بلا ما يهضر مع باباه. من بعد غادي نشوفو سعد شاد البيسي وجالس. شويه غادي تدخل حبيبه، غادي يشوف فيها، قال لها خالتي حبيبه. قالت لي اشنو؟ خالتي حبيبه. قالت لي واش عندك الوجه باش تقولي يا خالتي حبيبه؟ قالت لي مداير بنتي بحال خدامه وكتجيب لك الماكله وكطيب ليك وانت عايش الحياه وعجبك الحال. قال لها انا راني راجل وبنتك على الاقل مرتاحه معايا. شويه وهي تخليه وتما تغادا ويقول لها تاني خالتي حبيبه. هي تمشي بقات كتعيط دريس دريس ويخرج لعندها. قال لها مالنا شنو كاين؟ قلت لي لا والو ما كاين والو، جيت غير باش نفكرك باش ترجع ليا حقي والممتلكات ديالي. قالت لي والشركه اللي ضربت فيها عقدتها في طيحتو عليها. ويقول لها خاصك تعرفي واحد الحاجه، الممتلكات ديالك بعدا منين جاوك؟ قالت لي ماشي سوقك، حتى واحد ما سوقو منين جاني داكشي. قال لها شوفي نقول لك، هند رجعت ليها الثلث من داكشي ديالها. قال لها وداكشي اللي باقي غادي نرجعو ليها. قالت لي شوف والله حتى نقتلك. بقات كتغوت كتقول له دريس والله حتى نقتلك وما رجعتي لي حقي. قال لها عندك الزهر انني خليت لك هاد الفيلا هادي. ملي خرجت بقات كتغوت كتقول شنو غندير انا بهاد الفيلا، علاش كديروا ليا هكا، علاش كتعاملوا معايا هكا، وبقات كتغوت وكترعد كامله. من بعد غادي نشوفو مريم مشات للدار ديال ام حليمه. كانت جالسه هي وياها وشويه غادي يسمعوا الدقان في الباب. مشات ام حليمه باش تحل الباب ولقاتو كريم. دخل عندهم بقى واقف، هي تقول لها مريم ام حليمه خلينا نطلعوا السطح نهضروا شويه وغادي نجي. قالت لها صافي بنتي. وجلسات بوحدها وهي تقول هاكا فمي هاكا فمي هاكا فمي، انا اش دخلني من الاحسن نسد هذا الفم هذا. ومريم طلعت للسطح باش تهدر هي وكريم. غنشوفو كلثوم مشى لعندها كمال. قال لها كلثوم شنو كاين علاش كتبكي؟ بقات كتبكي وقالت لي شوف انا راه مريم تعاملت معايا خايب، قالت لي كلشي بسببك. قال لها شرحي مزيان ما فهمتش. قالت لي راه طلقات بيا، بقات كتغوت عليا وصافقاتني وانت هو السبب. قال لها انا شنو دخلني؟ يعني قلتي لها شي حاجه انت ملي صافقاتك؟ قالت لي راه شافتنا ملي كنت انا وياك جالسين. قال ولكن انا راه كنعرف مريم مزيان. قلتي لها شي حاجه باش هي انفعلات؟ قالت لي قلت ليها على الحب ديالنا. ويقول لها اشنو؟ قلت ليها باللي انا كنبغيك. ويقول لها كلثوم انت راك بحال اختي. قالت لي ولكن انا راني كنبغيك ومريم راه في حياتها واحد اخر عايشه معاه وفرحانه معاه. قال لها ومن هادشي كامل انا كنبغي مريم. قال لها ويلا دابا نوصلك معايا في الطوموبيل حيت انا باغي نشوف مريم. قال لي الثاني هذيك مريم غتمشي تشوفها. وبقات كتخنزر فيه ويقول لها يلا نوصلك معايا في الطريق ديالي. وغادي تهز الساك ديالها وتمشي معاه للطوموبيل. من بعد غادي نشوفو هند كانت كتصل بالتليفون، ما غاديش يبين لنا مع من، واش مع دريس ولا كتصل بندى. المهم غالبا غتكون كانت كتعيط لدريس. بقات كتصوني كيتقطع عليها التليفون في الاخر. عاودت تاني صونات كيتقطع عليها ويتشيع بالتليفون فوق الناموسيه. غنشوفوا مريم كتهضر هي وكريم. قال لها مريم سمحي لي ولكن من بعد راه غتفهمي كل شيء. قالت لي ما عندي باش شنو نفهم. قالت لي وباش نسهل عليك انا ما بقيتش بغيت شي حاجه سميتها الزواج. قالت لي انا صافي غنعيش غير حياتي. ويقول لها انا حاجه وحده اللي غنوعدك بها، حياتك من غدا غادي تتبدل. المهم غادي نشوفوا هند كانت جالسه في واحد الحاله يرثى لها، جالسه والدموع في عينيها كينزلوا، كتبكي وجالسه بوحدها.
من بعد غادي نشوفوا حبيبه جالسه في الطوموبيل وكتسنى. شويه غادي تهز التليفون ديالها وغتصل بخوها بوشعيب. بقات كتصوني ليه، هو يهز التليفون لقاها حبيبه ويبقى يضحك، قال هادي شنو باغا تاني، وغادي يرمي التليفون حداه. شويه تاني غتعاود تتصل بيه وغادي يجاوبها. قال لها الو، اشنو بغيتي عندي؟ قال لها اعطيني بالتقار، اشنو بغيتي عندي حبيبه؟ قالت تقول لي بغيتك تخرج لعندي دابا، موضوع مهم. قال لها شنو كاين؟ قالت لي خرج عندي وغتعرف شنو كاين. صافي ناض كيجري باش يمشي لعندها. غادي نشوفو المفضل دخل الدار ديالو وكعيط عايده عايده امل، والخدامه غير كتشوف فيه ما فهمت والو. شويه هو يطيح في الارض، مشات كتجري لعندو، قالت لي بلاتي يا عمي المفضل نعاونك، ويقول لها ما تعاونيني ما والو. وغادي يوقف ويتمشى على رجليه وبقى كيعيط عايده عايده امال امال. من بعد غادي نشوفو بوشعيب خرج هو يتصل بختو، قال لها حبيبه فينك، انا ما كنشوفكش. شويه غادي تجي بسرعه خايبه، يعني واحد السرعه خياليه، وغادي يضربو بالطوموبيل وغتمشي. خلاتو مرمي في الارض وغادي يموت تما. كانت هاد اللقطه بالضبط هي النهايه ديال الحلقه 27 من مسلسل سولو دموعي. فشكرا لكم بزاف، شكرا على التعليق ديالكم، وسمحوا لي كنعتذر منكم على التاخير، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.